أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا أحباب؟ إن شاء الله تكونوا بخير وبصحة وبسعادة دائمة. في حلقتنا النهاردة هنتكلم عن شكوى كتير بعتولي على الصفحة على الفيسبوك بخصوص الشكوى دي، وكمان مع قدوم فصل الشتاء وظهور أعراض البرد والسعال والكحة واحتقان الحلق بتظهر الشكاوي والتساؤلات. كتير بيسألوني هل في عشبة قوية تقدر إنها تساعدنا إنها تخفف السعال والكحة وكمان تقلل احتقان الحلق؟ بالتأكيد فيه. في حلقتنا النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن عشبتين بيعتبروا من أقوى الأعشاب بخصوص نزلات البرد. العشبة الأولى بتعتبر غنية جدا بمركب مهم جدا طارد للبلغم مفيد للاحتقان، مركب اسمه تربينويد الإنيثول. المركب ده مهم جدا زي ما قلت لكم، طارد للبلغم مهدئ للكحة. ده أول مركب. المركب التاني اللي موجود في العشبة التانية اسمه الجينجيرول، بيعتبر قوي جدا، يعتبر من أقوى المواد أو المركبات المضادة للالتهابات، بتخفف من احتقان الحلق وكمان بتهدئ من السعال. طب ما تيجوا بينا نشوف ايه هي العشبتين دول وازاي نستخدمهم. بس ليا طلبين. الطلب الأولاني انكم تصلوا وتسلموا على خير خلق الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والطلب التاني انكم ما تنسوش اخواننا في غزة، تدعوا لهم دعوة صادقة ان ربنا ينصرهم على عدوهم، اللهم آمين. أول عشبة هنستخدمها عشبة اليانسون، وزي ما قلت لكم في البداية إنها بتحتوي على مركب أو مادة تربينويد الإنيثول. المادة دي أو المركب ده قوي جدا، مفيد جدا للسعال، بيهدئ الكحة والسعال وكمان طارد للبلغم. عشبة ممتازة جدا. هناخد منها معلقة صغيرة. دي كده أول عشبة. نيجي للعشبة التانية اللي هنستخدمها واللي بتحتوي على مركب الجينجيرول. زي ما قلت لكم المركب ده مفيد جدا للسعال، مهدئ للكحة، كمان مضاد للالتهاب، بيكوي الحلق، طارد للبلغم، كمان مفيد جدا في حالات كتير، مفيد للغثيان، مفيد للجهاز الهضمي. احنا بنتكلم عن الزنجبيل. هناخد نص معلقة من الزنجبيل. ده تاني مكون. طبعا ليك حرية الاختيار، لو انت عايز تضيف سكر مفيش مشكلة، بس الافضل لو انت عندك عسل نحل هيبقى افضل بكتير. طبعا هناخد معلقة صغيرة من عسل النحل. بعد كده هنصب المية المغلية بتاعتنا ونغطيه لمدة 10 دقايق. لازم طبعا نغطيه لان اليانسون والزنجبيل بيحتوي على مواد طيارة بتتطاير مع المية السخنة، فلازم نغطيه عشان نستفاد بالقيمة الغذائية للعشبتين. نستنى 10 دقايق وبعد كده يتصفى ويتشرب بالهنا والشفا. طبعا هتشربه على الأقل مرتين في اليوم، لو تقدر تشربه 3 مرات يبقى خير. إن شاء الله هيكون سبب إن هو يهدي معاك السعال والكحة ويهدي معاك التهابات الحلق بأمر الله سبحانه وتعالى. أنا كده خلصت حلقتي. ما تنسوش تدعوا لإخوانكم في غزة. أتمنى من الله الكريم إن الحلقة تكون عجبتكم. انتظروني في حلقات قادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.